يا شباب هشرح عن بلبل سول اكليبس واللي هو الاصدار CX9، واكيد من بي بليد اكس تكرتمي. وطبعا البلبل دوت من CX وبيجي مع جهاز اطلاق مميز، وهو من النمط المزدوج، وزي ما قلت لكم من CX. فطبعا يا شباب لازم تشوفوا البلبل الفيديو للاخر عشان تعرفوا ان البلبل دوت ليه حركة حلوة قوي، لانه حرفيا بلبلين في واحد. واولا مع جهاز الاطلاق فهو نفس جهاز الاطلاق اللي بيجي مع بيجاسوس بلاست وبوليت جريفون، بس المرة دي الريبكورد نفس الريبكورد ساموراي سيبر برضه اللي احنا عارفينه، بس بلون بنفسجي. بلون بنفسجي، وطبعا جهاز الاطلاق نفسه اسود. وطبعا البلبل دوت بيستخدموا لاعبين واللي هما التوأم 3 و5 قصدي لا معلش 3 و4 كوروسو اللي هما اخوات ايهاب. لازم تتابع الجزء الثالث عشان تعرف بالضبط كل حاجة. وطبعا ادي العلبة من ورا، وحرفيا يا شباب ميزة البلبل الخاصة واللي هي عنده 8 اوضاع يا شباب. فطبعا شباب اولا اصدار CX9 سول اكليبس دي 570 TK، وطبعا هو CX النمط المزدوج دوراني ميني. وطبعا العلامة ديت معناها ان هو بلبل مزدوج تقدر تغير اوضاعه، يعني لان في بلبل مزدوجة مش بتقدر تغير اوضاع فيها بس هي مزدوجة. المهم فهنا عندنا يعني نمطين في البليد ونمطين في الاسيست بليد ونمطين في البت، فحرفيا حاجة جنونية. وطبعا يا شباب التوأم بيستخدموا نفس البلبل لكن بأوضاع مختلفة. يعني 3 كوروسو بيستخدم البلبل النسخة الحمراء بس بالوضع الأحمر، قصدي مش نسخة بالوضع الأحمر. وأما 4 كوروسو بتستخدمه بالوضع الأزرق. المهم يا شباب اللوكيت شيب زي ما انتم شايفين اسمها سول، فصراحة شكلها جميل اصلا، اللي هو شكل شمس زي ما احنا شفناه. شكل الشمس ديت اللي عاملة ديت يعني شكلها جميل قوي. المهم يا شباب الميني بليد حرفيا اللي هي بتنقلب، فطبعا شباب هي اسمها اكليبس، وطبعا هي باللون الاحمر يا شباب. عشان اوضح لكم بالوضع الاحمر يا شباب بيكون هنا في مناطق بتضرب فيها هجمات، يعني تعمل فيها هجمات وهجمات علوية. اما لما تقلب البليد يا شباب حرفيا بيكون البلبل لونه ازرق، وبيكون وضع السماش اتاك الاحمر ابر اتاك، تمام، اللي هو الهجوم العلوي. واما سماش اتاك اللي هو الهجوم ولكن مش علوي. فاهمني؟ اسيست بليد دي دول اختصار لدول او مش عارف ايه بالضبط. المهم الاسيست بليد ديت لو انت تستخدم الوضع الاحمر يعني زي الانمي، تمام، هو في الانمي عاملين ان هو وضعيتين يعني. المهم لو انت تستخدم يعني زي الانمي اللون الاحمر لازم تستخدم الوضع دوت اللي هو الاسيست بليد تكون كده. اوكي معلش شباب خطأ في التصوير، عدوها. المهم الاسيست بليد يا شباب بتكون مفروض ان هي بتكون مفروض دفاعية، تمام. واما يا شباب الاسيست بليد ديت فكرتها نفس فكرة القوار الحاصد، انك بتفكها وتبقى جزئين وبتقلب جزء عشان يتغير الوضع، وبيكون وضع الهجوم بيكون فيه احتكاك. البلبل دوت يا شباب حرفيا بدون مبالغة ده نسخة من القوار الحاصد هيلث ريبر. المهم يا شباب بالوضع البليد تقييماتها بالوضع الاحمر 47 هجوم، 33 الدفاع، 20 التحمل. واما الوضع الازرق فبتكون البليد يا شباب في الهجوم 33، 47 في الدفاع، و20 في التحمل. الراتشت واللي هي
570 اللي هي 5 مناطق وطولها 70 ملم. يا شباب اعذروني جدا، اخطاء، معلش هي اخطاء. المهم الراتشت زي ما قلنا طبعا لونها ازرق حلو قوي، وهي 12 في الهجوم، 8.5 في الدفاع، 9.5 في التحمل، طولها 70. دلوقتي يا شباب انا هقول لكم السبب اللي يخلي البلبل حرفيا يكون نسخة من القوار الحاصد. فطبعا يا شباب البت واللي هي تي كي ترانس كيك، طبعا يا شباب اصلا بت كيك ديت للقوار الحاصد، ولكن المرة دي هي جاية بنسخة الترانس. وطبعا اللي مش عارف ايه معنى ترانس هفهمكم، بس المرة دي البت في القاعدة هي المفروض ان هي نفس القاعدة، هي اصلا قاعدة سداسية يا شباب، تمام؟ معلش على الصوت. المهم هي قاعدة سداسية، واما الفتحة اللي كانت بتكون للهجوم يا شباب في القوار الحاصد كانت كبيرة، ولكن هي هنا صغيرة. وطبعا يا شباب اللي مش فاهم يعني ايه ترانس، ترانس هي مفروض ان هي البت بتطول نفسها لوحدها. وطبعا هنا قلنا الريكورد اطول من الريكورد العادي. للي مش فاهمني يا شباب، البت يا شباب بتكون كده في العادي زي ما انتم شايفين، في هنا منطقتين عندها، انتوا بتركبوا البت زي اي بت عاديه، تمام؟ فدوت بيكون الوضع القصير. فلما البت بقى بتروح وتعمل اكستريم داش البت بتلف، فلما البت بتلف يا شباب الحتتين دول بيلفوا كمان، فبيروحوا هنا فبيخلوا البلبل اطول من العادي. لو انتوا لاحظتوا الفرق، اتمنى تكونوا لاحظتوا الفرق، يعني في فرق والله، بس مش عارفه ابينه، بس هو في فرق. المهم يعني لو لاحظتوا زي ما انتم شايفين، بصوا الراتشت مش نفس الطول، فبيكون اطول بشويه يعني. المهم ادي التقييمات: 35 هجوم، 30 دفاع، و20 في التحمل، 15 السرعة، 80 البيرس. فبس كده، اتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو هتسألوني رأيي الشخصي للفيديو، انا الصراحة انا البلبل عجبني، وصراحة الوضع الافضل بالنسبة لي او الوضع اللي بحبه اكتر الوضع الازرق يمكن نقول، او الاحمر، مش عارف، محتار، بس الازرق احسه احلى شويه. وهل انصحكم تشتروه؟ ايوه انصحكم وبشده. فبس، مع السلامه.